تالت طريقة لاستخدام الأوبجكت دوت كرييت. طبعا نفس المثال هنثبته. فلو قلنا له مثلا هنا كونست، نقول له في الحالة دي مثلا يوزر ايكوال اوبجكت، ونعرف له مثلا هنا ان مثلا عنده جريت، والجريت دي مثلا عبارة عن فانكشن، ونقول له console دوت log. خلينا هنا مثلا نقول له console دوت log hello. هنا هنقول له this دوت name. هو هنا لغاية دلوقتي ما يعرفش النيم، فاحنا مثلا نعرف هنا object اللي احنا هنستخدمه ونسميه person، ونقول له object دوت create اليوزر. فكده البيرسون بقى جواه البروبرتيز والميثود الخاصين بيوزر. عاوزين نضيف على البيرسون عادي، فهنيجي هنا مثلا نقول له بيرسون دوت نيم ايكوال محمود. طبعا لو جينا هنا قلنا له بيرسون دوت، هنلقى فيه النيم وهنلقى فيه الجريت، والجريت هنا this دوت نيم، وذيس هنا بتعود على البيرنت، والبيرنت بتاعها هو البيرسون، والبيرسون عنده بروبرتي اسمها نيم اللي هي محمود. فخلينا نشوف كده الاوتبوت هلو محمود. فدي كانت طريقة اسمها الاوبجكت دوت كرييت. خلينا ناخد طريقة رابعة الا وهي الكونستراكتور. بكل بساطة نعرف فانكشن نسميها بيرسون، بتاخد بارامتر نيم وايج، وبنقول له this دوت نيم ايكوال نيم. يعني ايه السطر ده؟ يعني النيم اللي في الاوبجكت كبروبرتي هو النيم المبعوث للفانكشن كبارامتر، و this دوت age equal age. طبعا عاوزين نعرف فانكشن عادي خالص، بنقول له this دوت greet equal function. خلينا الأول مرة كده نخلي الفانكشن تريتيرن، متعملش كونسول hello this دوت name. هنا هنعرف variable اسمه person عادي خالص، وننده على الفانكشن اللي اسمها person new person، وبتاخد نيم مثلا كمحمود والايج 21. وخلينا كده مثلا نطبع console دوت log person دوت، هيجيب طبعا كل البروبرتيز نيم. وخلينا المرة دي نطبع الفانكشن، يعني الفانكشن ما بتعملش console log، بتريتيرن. فهنقول له person دوت greet. خلينا كده نشوف الاوتبوت. طبعا محمود وهلو محمود. تمام. فدي كانت طريقة اسمها الكونستراكتور. نعرف فانكشن عادية خالص، نبعت لها بارامترز، يصبح البيرسون ده كده كأوبجكت جواه بروبرتيز وميثودز.